داخلي والتحالف الوطني للمعارضه العراقية، البعض يقول لك يا دكتور احمد يعقد مؤتمرات اجتماعات. البعض من يتصور دكتور انه هذه الاجتماعات يقول لك هذه مو منتجه، من هذول ايش راح يسوون؟ هذا تزييف للحقائق، احنا دقينا اساس في بلد في دولة عظمى تعترف بهذا النظام هي انشاته، اما يطلع واحد احنا ما نسوي مؤتمرات، احنا نسوي مجموعة لقاءات. كبار السن هؤلاء اللي يستهزئون بهم هذول الشيبة وعايشين في الغربة، عندما هذا يجب ان يحترم، هذا اللي ما يحترم الشيبة ما يحترم ابوه واصله. هذا هو الاصل دكتور علي. هذا الشيبة اللي اقدامه يعني واصله الى يعني في اخر العمر، الله يطيل اعمارهم، ويدافع عن بلده ويحضر ويجي من مسافات بعيدة، هذا يساوي اكثر من زعيم متخلف او واحد مشغلك صانع عنده. لذلك المعارضة العراقية هي مو مجموعة ندوات ومؤتمرات. كلام قوي. نعم، صوت حر وصل الى اعلى المستويات في امريكا وبداوا يتبنوا الخطاب، لذلك هم شو يحاولون يشوهون من هاي القضايا، ماكو مال التنمر وغيره، ما راح توقفنا. ولكن سوف ياتي اليوم اللي نكشف للشعب العراقي شنو ارتباطات هؤلاء، مو عبالهم ادعاء، لا، عندنا بالادلة وبالوثائق. ولذلك ابنائنا شبابنا شاباتنا لا تستمعون الدولة، لان ذولا ما يدافعون عنكم، يضحكون عليكم. ولذلك مشروع المعارضة هو مشروع حقيقي واسع ويتوسع والى خطابه السياسي والى منهجه العملي.